الوقت متاعي. معروف ومشهور بالقفة، قد ما تظهر لكم رزينة معاه هو بكلها خفة، ما عندوش كلمة وما عندوش مواقف. خاصة معك انت. اليوم يقول قلت وغدوة يقول ما قالش. رباب انت باش نهزك في العيد نصب بيك في رحبة العليلش. غلطوك يا سفيان كي صوتوا لك 4 صغيرات وعزوزة، مخك ركب بالك اللي انت اقوى شاعر في اللوزة. نخدم معاك بالزز، رزين ما تمشي كان بالدز. يا حسرة على ياماتي في فز، راس مالها زمرو تاكسيات، يا حسرة على يامات العز. هكا هو كملت، فكوا عليا تليفوني يلوقز. لحظة، المحامي قال لي يزي لأنه في اللي تنبز ويعمل كعبه ويرفع بك قضية. أيوة. به أنا ملاحظة آخر مرة تجبد على القضية. به انت مو على سياق الحديث. أنا حتى لو كان رفعوا عندي وتشديت في الحبس راه باش نكون محايد. تشكي تضرب معاهم. يلا فيسع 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 نسمعوا الشعر رباب. بربي ما يقصوش عليا. ما يتكلم حد فاضل. اللهم ما الوزن غلط فيه. عليه هو عمل وزنه تو بليل حطني كيكة رحبت عليلش. امشي رباب. قلت نلوج على الاخبار، شنو اللي في الدنيا صار، نلقى الجو كالعادة نار، قيل وقال وبرشا خنار. قعدت ندور من page ل page، عرضوني بالصدفة براش. قلت بربي يلا خلينا نشوف زهري ايش مخبي. في الصحة قال لي راك شدة في كحة، تحب على الداء منك يتنحى، ابعد على سبب الغمة. هما زوز، واحد ما أتفه ما فما والآخر يطلع دمه. في العاطفة قال لي حياتك عاصفة، قلبك محسود وطريقك مسدود، باش تتحلك الابواب ابعد على اسباب العذاب. زوز قراب، واحد بومه والثاني غراب، واحد قفاف والاخر قلاب، تو ربي يجيبك في الصواب. شفت الخدمة لقيت الصدمة، جيت نشوف زهري شي يقول، قال لي عندك عراقي هما اثنين، واحد قدام العينين والاخر قاعد على اليمين، اول عرقول واحد مهبول في باله في اشعار وغول، يهتري ما يعرفش يقول، جهمه قد جبل وربي يجبر له بالعقل. والثاني عرضه كحبل يتسرسب تقول ورل، حتى من اشعاره تمل، تي كلمتين ربتهم تل. الحاصل سكرت هاك ال page، يزي ما عيني فبراج، عرفتو زهري بالحكاكه، طول ما فما هالاثنين منين باش نلقى خبير زين. الله الله الله، ما الحكاكه ما لقيتلهاش حاجة على الايكا، mais c'est pas grave. فما محاولات والان مع ملك الشعر الشعبي سفيان الداهش. النقوز. هات النقوز. وش بيه تحت الكرسي يا يلا ادخلوا على ال page فيسبوك. ادخلوا على ال page فيسبوك ديوان فام، صوتوا الرباب البلال والا السفيان. يلا كان سفيان ما عجبكمش ما تصوتولوش، راهو صحيح انتم ممكن تقولوا على الاقل سفيان خير من الاخرين. جو سفيان. نقرا في الكومنتات. نتفخر راسي مرفوع. قاعد تعمل شبيك. حبت الميكرو. كمل كمل. حتى بلال الزلات ها ولا صوته مسموع، ولا مناضل دمدوم هنهار مشوم، يوليش غدوة مغروم في السياسة ولا يعوم، ويعمل فيها حزب البوم ويعمل شرغوم، ومن ولاية لدشرة يحوم، يفرق في الثوم خير لكم مش شكوتوم. وقال من اليوم كل مواطن عنده معايا سيدكم. يمشيش يعمل لي كتلة حزب الزتله، حلوف يتبع في الفتله، ها يبدا يحوس لي في الوتله، مخ السطله يولي لي رئيس الكتلة. نصيحة نصيحة، جيب معاك رباب قوية تفهم في الاحزاب، ما قرأتش كتاب اما لسانها في الكلاب، قلع المسامر بالناب وجيبوا غلاب يحكي على حزبك في الواب، ودبر نواب حارتين بالصواب ما ليهم اصحاب غير حط الدزه في الاجياب، وزيد شوفوا حية صباب يشد الباب يصب حتى بالاحباب، وعامل قصاب يغني لك في كل خطاب وينبح كدور بيك الكلاب، وزيد ترشح للرئاسة. شنو هي السياسة؟ كعيبه حلوة كالمصاصه. وهاي الخلاصة، اللي يتكلم اعطيه بلاصة، ما مشاش فسخ بالطلاصه، كان اللحاسه خليهم ليلك عساسه، وكان الشعب ثار عليك حكله ظهره بالكاسه. لو كان تولي رئيس، لو كان تولي رئيس ما تصدر تقول عريس. نقدم روحي للبوليس ونولي خسيس، خلي يعفسني تعفيس، يرفسني ترفيس، يدخل فيا اوتوبيس لو كان تولي رئيس. الله الله، bravo bravo bravo. يلا صوتوا لسفيان الداهش، ادخلوا على page فيسبوك ديوان FM. فاصل نرجعوا لكم في ديما لاباس. انتم.